والله ويلحقكم اجر والله. يبا يبا. اطلب من الناس الخير ان تنقذني، والله وضع حيل تعبان. اذا ما تغسل تختنق، بعد ما تقدر لا تاكل ولا تشرب وتختنق، وبعد ما تقدر ولا تقدر حتى تنام. يوم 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 كل اربعاء واحد واربعاء تروح تغسل. اطلب من الناس الخير ان تنقذني، والله وضع حيل تعبان. ينقذوني وش يدحقون على حالي ويساعدوني. والله اختنق اذا ما اغسل اختنق، تصعد عند السوال واختنق. واطلب من الناس الخير ان تدحق على حالي وتساعدني، والله وضعها حيل تعبان. يوم ما نعالجها راح تموت وتروح من ايدينا وما عندنا حال، ادحج علي ما عندي احد، وانا والله هم انا مريض وما زينة، ونريدكم تساعدونا وتهمون انفسكم علينا، والله ما عندنا كل شيء، وهذا ابو هالقاعدين والله ويلحقكم اجر والله. يبا يبا. ابكي عليها، ولما ما نعالجها تروح من ايدي، ما حصلت لا ذيك ولا هاي. والله انا عندي فشل كلوي، صار لي 7 سنوات غسيل، وهسه الغسيل قام ما يفيدني وضغطي يظل معلق، والدكتور قال لي لازم تزرعين، وضعي حيل تعبان. واطلب من الناس الخير ان تساعدني وشوف دحق على حالتي، والله حيل تعبانة. والله مرات الليل ما انام، اختنق من السوال تصعد عندي الليل ما انام، اظل قاعدة اقعد للصبح. المي ما اشرب هواية، واكل ما اكل هواية، يعني صار لي هواية 7 سنوات وحيل وضعي تعبان. واطلب من الناس الخير ان تساعدني وتدحق على حالي. ما عندي معينها، قبل ابويا هو يوديني ويجيبني، هاي صار لهم 3 اشهر انجلط وماكو، بس هذا اخويا واحد يودي، ولا على ابويا ولا علي، ما ادري يوديني ما ادري يودي ابويا على التمارين، طاير علي وعلى ابويا. دموها ثاني وحده توفى قبل توفى هم تغسل كلى توفى، وهاي ثاني وحده. وانا الان ما بس انا اوديها واجيبها. انا تمرضت بعد ما اقدر لا اروح ولا اجي، هسه مجلوط انا ما اقدر، مجلوط والله، مجلوط جلطة. وهسه اشوف دحيت هاش ايدي ويا ايدي وتت منه. والله اطلب من الخير المساعدة، ويا الله يدحجون علي يدحجون علي يشوفون زين. انا ما ادري شو اسوي بيها، انا فلوس شو اسوي بيها؟ لو عندي انا اروح اطببها، بس والله ما عندي لا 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 هاي ولا هاي، وتعبان حيل تعبان، انا تعبان وبنتي تعبان. وقبل مرضت واحدة توفى قبلها، والحمد لله والشكر. اي لا والله ما اقدر، ما عندنا فلوس وما اقدر نعالجها، هم ظلت على القصر وتوفى. والحمد لله والشكر.